اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك سعيد. اليوم نهار جديد ووصفه جديده من ايام رمضان. جيت نقدم معكم واحد البريوات مالحين بمذاق ديال الحوت. صراحه كيجيو رائعين وما يعني ما تفرقش بينهم وبين الحوت، يعني بحال راهم محشيين بالسمك. فعلى بركه الله هانتوما كيف ما كتلاحظوا. هنا عندي الخرقوم، عندي سكينجبير، عندي التحميره، وعندي الابزار، واحد الحامضه ومعلقه الهريسه، وخليط ما بين القزبر ومعدنوس وربعه الفصوص الثوم والزيتون مقطع وبصيله وفليفله وخيزو. نتوما الخضر كديروا على حسب اللي كتبغيو، وبطبيعه الحال الزويته والمليحه. فهنا على بركه الله غادي نبدا. غادي نوضع داك لاداند، انا غادي نحشيهم بلاداند، قطعتهم قطع رقيقين. نتوما الاختيار كيبقى لكم، بغيتو ديروا الكفيته اولا ديروا صدر دجاج اولا ديروا غير الطون، فيعني كيبقى الاختيار ديالكم. ولكن انا كنفضل صدر لاداند لانه فاش كنتبلوه بديك التتبيله ديال الحوت كيجي بحال الحوت الابيض. هنا كندير زويته بلديه وشويه د الملحه، وغادي نردها على البوطه تشحر حتى كتبان ليا ديك البصيله، وكنشوف داك اللادان حتى هو يعني تشحر. عاد كنضيف له المكونات الاخرى اللي هي الفلفله وخيزو. دابا كيف ما كتلاحظوا معايا غادي نديرهم هنا على هاد نار مهيله ونغطي عليهم ونخليهم حتى يتشوحوا مزيان، وعاد كنضيف لهم الخضره الاخرى. صراحه كنصحكم بهم، كيجيو زوينين يعني في رمضان او غير رمضان، وكيوجدوا بسرعه ما كياخذوش معنا الوقت، وصحيين لان كنديروهم في الفران ما كنقليوهم ما حتى شي حاجه. هنا راني ضفت خيزو وضفت الفلفله عفوا. عاد غادي ندير التوابل، هنا الابزار، هنا شويه الخرقوم. انا ما غنديرش الكمون لان الكمون ما كيتواتاش مع مذاق البسطيله، يعني غيجيو بحال البسطيله ديال الحوت. هنا غندير الفلفله حمراء، وهنا غندير ديك الهريسه وداك الفصوص ديال الثوم والحامض. يعني غادي نديرو الا كانت حامضه كبيره غادي نديرو غير نص حامضه ديالها، والا كانت صغيره غادي نديرو حامضه كامله. فانا عندي هاد الحامضه كبيره، درت غير النصف باش ما تجيناش عاود حامضه بزاف. صافي هنا غادي نخليه يتشحر حتى غادي يتشحر مزيان، وغادي نضيف له ديك الشعريه الصينيه، ضروري من الشعريه الصينيه، والقزبر ومعدنوس غنخليوه هو الاخر، وهو بالزيتون حتى المكونات كلها كطيب وكتشحر، فهما كنضيفهم في الاخر. من بعد ما غادي توجد ليا الحشوه ديالي غادي ندوز ان شاء الله باش غاديه نعمر معاكم البريوات وتشوفوا الطريقه كيفاش كنلويهم. فانا ما درتش هنايا ما درتش ورقه البسطيله، درت الورقه البسطيله ديال الفيلو اللي كتكون واجده في المحلات التجاريه الكبرى عفوا. هي صراحه كتجي زوينه، وانما صعيبه في التصواب ديالها، دغيا كتقطع. فغادي تحاولوا معها ما امكن ما يعني باش ما تقطعش لكم، خصوصا انا كنت خديتها واحد المده طويله وهي عندي في الثلاجه، بحال شويه بدات كتقطع ليا، ولكن ماشي مشكل، عرفت كيفاش نتعامل معها. هنا ضروري من الزبده والزيت كندوبوهم صافي، وكنبدا ندير على هذا الشكل هانتوما كيف ما كتلاحظوا، وكنصوبوا البريوات ديالنا على هذا الشكل. كنستمر بصراحه هاد الورقه زوينه وكتجي مقرمشه وكتبقى مقرمشه شويه مده طويله بخلاف الاخرى. غير هي انا يعني اللي كنقولوا لكم، كنحاول ما نخبعش عليكم شي ديزاستيس بحال هكا. هي زوينه في القرمشه ديالها، وانما فيها واحد المذاق شويه بحال كيكلخ السنان لانهم دايرين فيها النشا بزاف. فبالنسبه لي يعني ما كيبغيش داك المذاق راه ما غاديش تعجبو، واللي يعني ما عندوش مشكل راه غادي تعجبو. بالنسبه للقرمشه راه كتجي مقرمشه وغزاله ورائعه في التقرمشه وكتاخذ مده طويله. مهم هذه النصيحه ديالي لكم، كنتو يعني بغيتوها تكون مقرمشه بزاف راه التقرمشه هي هذيك، وانما المذاق مختلف على الورقه البسطيله الاخرى. فانا عجبتني، انا مع ذلك عجبتني بالتقرمشه ديالها وداكشي صراحه زوينه. فهنا غادي نكمل على هذه الطريقه كيف ما كتلاحظوا. اول شيء كندهن بالزبده المذوبه مع شويه الزيت، وكنبدا نعمر في البريوات ديالي.
كان هذيك داك الصفي داك الصفحه ديال الورقه قسمتها في النصف، لان غنديرهم انا بريوات كبابرين ديال الشبعه كيف كنقولوا، ماشي بريوات ديال باش ماشي بريوات اننا غادي نزينوا بهم شي حاجه ولا لا، هادو بريوات يعني غادي ناكلوهم بحال شكل بساطلات. صافي غادي نبدا نطوي فيها على هذا الشكل. هانتوما تبعوا معايا المراحل. هاد اللقطه هذه حاولت نقص فيها باش ما باش تعرفوا الطريقه. صافي كنبقى على هاد الحال هكا حتى كنكمل، ومن بعد ما كنكملهم ونساليهم كتكون عندي واحد حلاطه كنكون دهنتها مزيان بهذا الخليط ديال الزبده والزيت، لان باش كتبقى شاده ديك التقرميشه ديالها، لان الزبده هي اللي كتهششها كتعطيها ديك التقرميشه. صافي وكنكون مسخنه الفران وكنحشيهم يعني على درجه حراره مهيله، ما نجهدوش عليهم باش كيطيبوا على خاطرهم. ومن بعد ما كيوجدوا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. ما تبخلوش عليا بتعاليقكم، بلي لايك ديالكم، بالبارطاج باش كتعمل فائده دائما، وباش كنتحفز ونجيب لكم الجديد. كنقول لكم شكرا على المتابعه ديالكم وعلى التعاليق اللي كتوصل بها من طرفكم. كنقول الناس اللي متابعيني من الاول للاخر شكرا جزيل الشكر، لانهم يعني اوفياء ديالي، ما كنسالهمش هذا الجميل ديالهم. وكذلك كنقول الناس اللي مازال ما انضموش للقناه مرحبا بهم لقناتي الصغيره وقناتهم كذلك. والى فيديو لاحق ان شاء الله، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فيديو لاحق باذن الله. نخليكم مع تتمه الفيديو.